اللي غادي نقدروا نديروه، وشنو هما المنجزات اللي نقدروا ننجزوها، شنو هما الوعود اللي قدرنا عطينا للناس. نتوما كطبقه مثقفة، كطبقه نتاع رجال الاعمال، نقول لكم اشنو هو الشق اللي كيهمكم. جوج ولا ثلاثة ديال المشاكل. المشكل الاول اللي كيتقل الكاهل ديالها بعدا هو الضرائب. والضرائب ماشي غير الخلاص، حتى هاد قوة la vérification. ولهذا المقاولات بدات كتهز حوايجها وبداو كيمشيو بحالاتهم، كيخرجوا من هنا من وجده، وهذا خسارة كبيرة لينا وغادي يزيد يعني الضغط على المقاولات اللي باقية هنايا. الا خدموا هاد الشركات، اولا البطالة اليد العامله، ثاني حاجة غادي يتقواو les revenus، مداخل ديال الضرائب، les taxes، الجماعات، يعني غادي يكون عنده واحد المردوديه مباشرة وغير مباشرة.